حظك سلمان. اي والله طاح حظك، هذا شغلك من الصبح لليل والمطارد كله، وتالي هاي ملابسك بالقاع ويا يجي يسحق علينا. هاي مو مال حرام. طاح حظك سلمان، اي والله طاح حظك. هذا اللي يشتغل بالحرام ايش يقدر؟ يعني واحد قاطع وتكي لو جبر طاح حظك سلمان وطايح بيدوس ومال حرام. لا حول ولا قوة. طاح حظك سلمان، اي والله طاح. هسه على ايش طاح حظك سلمان؟ خب طاح حظك سلمان امرين. هاي انا حاب ما تعد منك شاشة. نعل ابوك لا ابوك، ها؟ وين على ابوك لا ابوك لا ابو خلفك لا ابو كل شقاتكم. هاك حياره وانا اقرا بيها وعلي ساقط من الساقط انت ولا نغم. لا لا يا صدق لما ها تتماكن جبلة الحسين والعباس سلام الله عليهم. قال كم ولا يباقونه منين؟ من السوق، سوق الخرب من خرب، سوق الساقط من الساقط. كرد اخرس، انت امام العراق، انعل الله ابو شاربك، انت امام العراق. هذا الخائن. يا ما خليتونا نفرح، شنو بعد خلونا نفرح؟ هذا العراق، هذا العراق التهاز العالم كلها، وبهاي البطولة هاز آسيا، فالوضع ما يصرف، ما يصرف الوضع. تسويق، business، شرق آسيا، شلون يروح الموضوع للعرب؟ شلون يروح الموضوع للعراق؟ شلون ترجع 2007؟ شلون ينهض العراق من جديد؟ اي والما يصدق بكلامي شوفوا المباريات وتوقيتاتها، شوفوا شلون لعبوا بكوريا الجنوبية، ولازم تصعد كوريا حتى ما تصطدم باليابان. احنا ما نحكي من لا شيء، احنا عندنا امور نتحدث بيها. نعم خلوني اليوم اخرج على المهنية، انعل ابو المهنية. المهنية قدام العراق لا شيء، وامام ظلم العراق المهنية لا شيء، فلتسقط المهنية. يردونك تضيع وانت نور بليل، وتموت من العطش يا الماي، يردونك ويضيعونك عجيب، وانت مثل الريح وين بيا مكان تضيع يلقونك، مشوك بدرب ما ماشي جدمك بيه، وحتى تضيع كل الشدة وعيونك. عراق يردونك تضيع وانت نور بليل، وتموت من العطش يا الماي، يردونك ويضيعونك عجيب، وانت مثل الريح وين بيا مكان تضيع يلقونك، مشوك بدرب ما ماشي جدمك بيه، وحتى تضيع كلش شدوا عيونك وغشوا عينك، وديك مزنجله ومشتوف، وتهد هدة اسد لو ناس ينخونك، يا المغفل جمر من قلوا بيك ينام، وهم رماد موقد ما يشوونك، اذا ظلك طلعت وظل وراك يحوم، عبد لا تخاف منهم ما يغلبونك. عاشرنا التعب والآه والحرمان، كل الخاطرك والخاطر عيونك، صرنا لك جسر للنجم عبرناك، وصغنا من الحزن ضحكات لسنونك. اي والله، اي والله، صغنا ضحكات لسنونك. اعترضت وخاف احد يقول لي هاي علي من تحكي على سلمان. سلمان رئيس الاتحاد الاسيوي اللي بنفسه يعرف زين، بنفسه يعرف زين هذا الحكم شنو. انا ما اؤمن بنظرية المؤامرة ابدا، لكن اقسم بالله الموضوع مقصود، اقسم بالله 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 الموضوع مقصود، مقصود. سرقه في رابعه النهار، سرقه واضحة وضوح الشمس، سرقه امام مرأى ومسمع العالم باكمله، سرقه ضحكت عليها كل الامم، سرقه ضحك عليها العرب. سرقة ضحك عليها القاصي والداني، سرقة ضحك عليها حتى من يكره العراق. نعم، سرقتونا يا حرامية. والحرامي الأول سلمان بن إبراهيم. وطال اثنين أصدقاء التقوا ودار الحديث وطال، الأول اسمه الشرف والثاني اسمه المال. قال الشرف اعترف هذا زمان المال، الإيمان قل والوفا والحال أرد حال، وعباد رب البشر صاروا عبيد المال، يخربت كل شي حلو بسك بعد يا مال. المال مس الغضب وانتفض كم طاووس، أحلفك يا شرف بالشرف والناموس، أحلفك يا شرف بالشرف والناموس، أحلفك تعترف بالواقع الملموس، من يحترم آدمي لو ما بجيبه فلوس. بالمال تقدر تشتري الأصحاب والخلان والكرسي والجاه والألماس والنسوان. المال سطوة، المال سلطان، بالمال يا أهل المال، بالمال انباعت دول وانذلت أوطان. ودار الحديث وطال اثنين أصدقاء.